كنت معا مع سميرة على راديو دوزام. يومكم سعيد، أهلا ومرحبا بكم مستمعينا على أمواج راديو دوزام. مرحبا بكم حلقة اليوم من كل ود معا، واللي خصنا نتكلموا لكم فيها على الكالسيوم وعلى كل الإشاعات اللي راجعة حول الكالسيوم وفين كاين الكالسيوم وكيفاش نتناولوا الكالسيوم وشنو هي أهمية الكالسيوم للذات ديالنا. الأجوبة كلها عند سينا بالعياشي، الأخصائي في ميدان التغذية بامتياز. صباح النور. صباح الخير لسميرة وصباح الخير السادة المستمعين، ونتمنى للكل أنه بدات يرد البال النظام الغذائي ديالو، خصوصا النساء وخصوصا بعد الحلقة ديال الفيتامين دي، لأن المسألة هي مسألة مهمة ومسألة ضرورية وخصنا الكل نردوا لها البال، وخصوصا بالنسبة لوليداتنا. سينا بالعياشي تأخذ علينا كثير أننا تنحاربوا الحليب ومن بعد نوصيو باخذ الحليب. نعم. هادشي ما كاينش. الحليب حنا ما عمرنا ما قلنا بانه ما خاصوش يتخاد، وانا اتحمل مسؤوليه هذا الكلام. فتيبقى الحليب والمشتقات ديالو دائما مصدر مهم من الكالسيوم. بطبيعه الحال تيبقى الحليب هو المصدر الرئيسي ديال ماده الكالسيوم، وكيف ما قلتي حنا تنتحملوا بطبيعه الحال المسؤوليه ديالنا فيما يخص هذه المساله هذه، لان لحد الان ما كاينش يعني اثباتات علميه صريحه تتقول بان نهائيا. وشوف شي واخا انا تنقول دائما واحد المساله، لان دائما هي البوصله توجه في بعض الاغذيه الطبيعيه، والسبب هو باين باش ما نقيسوش واحد الاغذيه اللي هي اقتصاديا وماركتينيا بعيدا على الماركتينغ، بعيدا على كل نعم. مصالح ماديه او غيرها. فاحنا تنهضروا على الجانب الغذائي المحض. فملي تنجيو نقولوا لا راه الحليب ما مزيانش، لا راه الخبز دابا ولا الجلوتين، دابا واحد الحمله نايضه ضد الخبز ديال الزرع، تقول لك الناس الانسان ما خصوش ياكل الجلوتين. اكثريه الناس اللي تيحافظوا على الرشاقه ديالهم باش يضعفوا تيقول لك شوف هذه امور ملي تنهضروا على الحليب راه تيبقى دائما ويعتبر عنده قيمته الغذائيه، تيجيب لنا البروتينات والسكريات والدهنيات وكيف ما تقول سي لا دوز هي المشكل طبعا. الحاجه اللي الناس يشربوا الجيترو ديال الحليب في النهار، بطبيعه الحال الكاس ولا جوج ديال الكيسان في النهار هما كافيين. تنضلوا نوصيو على اللبن بطبيعه الحال. يعني كل هذه اغذيه لان المشكل ان الناس يسمعوا بعض الدراسات اللي دارت في امريكا ولا اللي دارت في الغرب، ونعم ممكن اننا ناخذها بعين الاعتبار، ولكن ما نسقطوهاش بنسبه 100%، لان الحليب الامريكي ماشي هو الحليب المغربي. الحليب يعني فكاين هناك فرق كبير وشاسع، وما عندهم امور يعني هذه كانت اشاره وكانت ولا بد منها في كل وقت معا، لكن ما تعنيش بان الكالسيوم كاين غير في الحليب والمشتقات ديالو، كاين في منتوجات اخرى غادي نتعرفوا عليها معك سينا بالعياشي. نعم. فالمشكل اللي كاين الان ديال الكالسيوم هو ان الاغلبيه ديال الناس صبحوا تيعانيوا من هذا النقص كذلك في الكالسيوم، وبطبيعه الحال المساله راجعه لتعاملنا مع هذه الاغذيه اللي فيها الكالسيوم، وكذلك طريقه ولا نمط العيش ديالنا. وخصنا نعرفوا بان الكالسيوم عنده دور مهم جدا، سواء في السياله في الخلايا العصبيه. بالنسبه حنا تنعرفوا بان عنده دور بالنسبه للعظام، لان تيكون العظام عنده كذلك علاقه بالنسبه للخصوبه، سواء بالنسبه للرجل ولا المراه، عنده علاقه بافراز اللعاب بالنسبه للفم، عنده علاقه في الهضم الى اخره. فهذا الكالسيوم او الهضم ديال الكالسيوم هي سي اون ابسوربسيون كي كومبيتيتيف. هاد لابسوربسيون كومبيتيتيف سا فو دير يعني فيها منافسه. الوغ مزيان هاد المنافسه مع من؟ مع املاح معدنيه اخرى. وهنا غنشوفوا الحكمه باش مصيبه الاغذيه. نعطيك مثال بسيط جدا، هو ان الكالسيوم عنده منافسه في الهضم ديالو مع الفوسفور. مزيان. يعني ملي تنهضروا على ابسوربسيون كومبيتيتيف سا فو دير اللي بزاف واللي غادي يدوز. مزيان. الوغ ملي تنهزوا الحليب فيه الكالسيوم وفيه الفوسفور، دونك الناس غيقول لك هو دونك ما تنستافدوش من الكالسيوم، ولكن لا، نسبه الكالسيوم على نسبه الفوسفور تتفوق واحد، يعني هناك نسبه اكبر من الكالسيوم على الفوسفور، وبالتالي شكون اللي غيدوز هو الكالسيوم. دونك هنا كاين هناك امور اخرى، كاين هناك عوامل اخرى تتكبح امتصاص ديال ماده الكالسيوم. كاين هناك المغنيسيوم تمنع الامتصاص ديال الكالسيوم، كاين هناك لا كافيين اللي تتمنع الامتصاص ديال الكالسيوم. داكشي علاش ملي نديروا الحليب في القهوه راه زيرو كالسيوم. تنستافدوا من الامور الاخرى اللي كاينه في الحليب، ولكن ماشي من الكالسيوم. كاين هناك المغنيسيوم، ما داش الكالسيوم غيدوز المغنيسيوم، وغيدوز لا كافيين. كاين هناك ماده اخرى، مكون غذائي اخر اللي هو لاسيد فيتيك. هذا لاسيد فيتيك فين كاين في الخبز. وعلاش هنا غنرجعوا للخميره البلديه، حيت الخميره البلديه اش تدير؟ تتهرس هذا لاسيد فيتيك، وبالتالي واخا تدير الخبز والفرماج مثلا، ولا خديتي الخبز مع الحليب تستافد من الكالسيوم لان ما كاينش لاسيد فيتيك. باغ كونطخ الخبز اللي ما مصايبش بالخميره البلديه فيه لاسيد فيتيك تمنع الامتصاص ديال الكالسيوم.
يعني ملي تدير الله. الخبز بالفرماج مثلا راه ما تستافدش من الكالسيوم طبعاً الا ما إلا كانش كان بالخميره بلديه. فوالا. الا كان بالخميره بلديه كاين فيها لافيتاز اللي هي تتهرس لنا داك لاسيد فيتيك، وبالتالي تنستافدوا من هذيك ماشي غير الكالسيوم، هذا الاسيد فيتيك تمنع جميع الاملاح المعدنيه باش ما تدوش. دونك تنستافدوا 100% من الكالسيوم. تنستافدوا 100% من الكالسيوم عجيب. من الاملاح المعدنيه الاخرى. فهذا الامتساء، وكاين هناك السبب اخر للنقص في الكالسيوم في الجسم ديالنا، هو النقص في الفيتامين دي اللي تحدثنا عليه يوم امس، لان هناك علاقه مباشره، علاقه وطيده ما بين الكالسيوم والفيتامين دي. يعني لا فيتامين دي تترفع من نسبه امتصاص هذه الماده ديال الكالسيوم، فعدم وجود فيتامين دي يعني نقص مباشره في الكالسيوم، اللي بعض الاحيان يقدر يكون ما راجعش النقص في تناول الكالسيوم، يقدر يكون راجع النقص في وجود لا فيتامين دي داخل الجسم ديالنا. فالناس منين يشوفوا بان عندهم نقص في الكالسيوم يديروا التحليله ديال لا فيتامين دي. هي في غالب الاحيان تيداروا بجوج، ولكن الا ما كانش عنده ديال لا فيتامين دي يدير تحليله ديال لا فيتامين دي، لان الا كانت ناقصه هذا تعني بان تقدر تكون هي سبب في نقص ديال هذاك الكالسيوم. الان الناس اللي تيعانيوا من نقص في الكالسيوم، كاين هناك بعض الامراض اللي مباشره تتادي لنا نقص في الكالسيوم، وغنرجع دائما للمشكل ديال القصور الكلوي. الناس اللي تيعانيوا من القصور الكلوي عندهم كلهم ليبوكالسيمي، فهذه الحاله ما تنعالجوهاش بالريجيم، وهذا موضوع اخر. الوغ بالنسبه للاشخاص العاديين اللي ما تعانيوا من شي مرض ولكن عندهم نقص في الكالسيوم، هنا الطريقه ديال العلاج باش نعالجوا هذاك الليبوكالسيمي اللي كاينه، تنركزوا على الاغذيه اللي فيها الكالسيوم، ولكن امتاش يمكن لها تاخذ هذيك الاغذيه وكيفاش خصها تمكن لها تاخذ. فمن تنروح على الحليب والمشتقات ديالو ولا على الجبن ولا على اللبن، فماشي غير تنجيو تناخذوها خارج الوجبات، تناخذوها مع العشره اولا مع 4 د العشيه. يمكن لي ناخذ قهوه حليب ديالي الصباح، يمكن لي ناخذ خبز في الفرماج في الصباح، ولكن ما غيكونش هذاك هو المصدر الوحيد ديال الكالسيوم. علاش؟ لان هذاك الفرماج درتو مع الخبز، حليب درتو مع القهوه، وبالتالي ما بقاش عندي كالسيوم. ولكن اللي غناخذو مع العشره، غناخذ فرماجه ولا غناخذ كاس الحليب ولا غناخذ كاس اللبن، هنا غنكون مع العشره ديجا داز الفطور وغناخذو بوحدو، وبالتالي غنكون نستافد من هذاك الكالسيوم. نفس الشيء بالنسبه للعشيه، مثلا مع 4 ولا 5 د العشيه نفس الشيء. بطبيعه الحال كاين هناك الكالسيوم في بعض الاغذيه اخرى، كاين هناك ليشو مثلا، ليشو اللي هو غني بالكالسيوم، المكور اللي هو غني بالكالسيوم. كاين هناك البرتقال كذلك اللي فيه كالسيوم، ولكن باش نوصلوا لنفس الكميه اللي غتجينا من الحليب راه خصنا دي كيلو ديال ليشو باش نوصلوا لنفس الكميه ربما اللي كاينه في كاس ولا 2 كيسان ديال الحليب. فاحنا ماشي ضد، بطبيعه الحال ماشي ضد ليشو، خاص يتخاد ليشو، هضرنا وشفنا الفوائد اللي فيه، ولكن غير باش نبين للناس بان راه ما تيمناش اننا خصنا نحبسوا الحليب بشكل نهائي او نحبسوا ليشو بشكل نهائي. حنا ماشي دائما نمشيو لي زيكستريم، غناخذوا ليشو وغناخذوا الحليب وغناخذوا الغذاء الاغذيه ديالنا تكون متنوعه باش نسدوا الاحتياجات ديالنا. غير بالنسبه النقصان في هذه الماده ديال الكالسيوم الناس ما خاصهمش يستهانوا بها، لان هو تعطينا من بين الامراض اللي تعطينا النقص في الكالسيوم مرض مباشر ومرض اللي هو صعيب اللي هو هشاشه العظام. فهشاشه العظام تنتج على عدم وجود كميه كافيه من الكالسيوم، والكالسيوم الجسم ديالنا تحتاج تقريبا ما بين 800 حتى 1000 ملغ في اليوم. المراه الحامل تحتاج نسبه اكبر، الاطفال كذلك تحتاجوا نسبه مهمه من الكالسيوم، الناس الكبار كذلك. الناس الكبار خاصهم يتناولوا منتوج حليبي في اليوم. الناس الكبار يعني اللي تيوصلوا للشيخوخه ضروري خاصهم يتناولوا واحد ندير غير الجبينه ديال الدار، الجبينه ديال الدار البلديه، اللبن، زبده بلديه، يعني فهذه كلها اغذيه اللي الثمن ديالها ما مرتفعش، اللي يمكن اننا نتناولوها بشكل يومي. من بعد كاين نقطه كذلك اللي هي مهمه، هما الناس منين يديروا الشطون منين ولا لي زونشوا، فيحاولوا ما امكن انهم ياكلوا هذاك الشوك ديالهم، يحاولوا ياكلوا هذاك الحس ديالو ولا الشوك ديالو لانه غني بالكالسيوم. صحيح. او حتى ملي يديروا مثلا الكفته ديال السردين ما يستمسوا، ما غاديش يتطحن مزيان القباين، غير الشويكات يقطعوهم بالجنب ويطحنوهم، فمازال كميه ديال الكالسيوم، لان كميه الكالسيوم اللي كاينه لان الكالسيوم تنعرفوا انه تيمشي للعظم، وبالتالي فالحوت كذلك فيه نسبه الكالسيوم اللي هي مرتفعه وتيمشي لهذوك الشوك ديالو، وبالتالي تنجيبوا كميه. فالشطون الشوك ديالو صغير وممكن انه ناخذوا هكاك وغادي نجيبوا كميه كبيره للجسم ديالنا من الكالسيوم. اذا الفقره ديال النصائح الغذائيه اليوم غادي نكملوها كالعاده بوصفه او وصفتين. اليوم غادي نعطيكم واحد الطريقه باش تصوبوا بريوات، طريقه من اسهل ما يكون. انا كنت نديرها ملي كنت صغيره، فريمون صغيره، باقا في الكوليج وتنديرها قديمه والله العظيم، حيت سهله ما تحتاج حتى شي حاجه، يكفي انكم تكونوا تعرفوا تطويو البريوات. تاخذوا المثلثات ديال الجبنه، تقسم على جوج على الطول ديالهم على الوسط ديالهم، كل مثلث تدير به بريوه. كل مثلث يكفي فقط، ما تزيد لا ملح لا كامل ولا حتى حاجه. لويهم نورمالمون تنقليوهم، مي انا غنقول لكم ديروهم في الفران، تقدروا دير معاهم شويه ديال السكر والقرفه ولا غير السكر بوحدهم، ماشي لداد، تيجيو زوينين رائعين ورخاص. والو
والو الكباكيه ديال 16 تخرج لك 32 بريوه 32 دوز بريوه لك شهر وحده في وتقدر النهار. تخليهم في الكونجيلاتور تيبقاو مزيانين. فاش تبغيوهم قليوهم ولا تخليهم في الفران ديروا معاهم شويه السكر الا كان تعجبكم هذاك الملح الحلو. الا ما كانش تاكلهم غير هكاك مقرمشين وفوندون لداخل سلام. تيكونوا لذاذ. حاجه واحده اخرى بزاف الناس رسلوا لينا بغاو لا غوسيت ديال الياغورت في البيت. انا دائما تنصوبها وحتى هي من اسهل ما يكون. الا كانت عندكم لا ياغورتيير تبارك الله تدير اكزاكتومون 100 درهم بس 7 القريعات ديالها. الا ما كانتش كفي غير هذوك القريعات ديال الزاج ديال الياغورت اللي تناولتوه بقاو عندكم ما تحتاجوش حتى الغطايات ديالهم اسيدي لا غير صوبوا هذه الطريقه راه سهله. يترود الحليب بالاخضر من احسن ما تاخذوش فيها شتي. خذوا الحليب ديال اليومي ياك يترو ديال الحليب ماشي تتغليو غير تدفيوه شي شويه مع ياغورت طبيعي هو اللي غادي يدير لنا هذيك لا فيرمونطاسيون. انا دقتو باش نسمح لي سميره نقاطعك. انا دقتو جابتو كي سميره ودقتو غزال ما عندي ما بصراحه جا غزال الله يعطيك الصحه. دونك ياغورت طبيعي تدير فيه المقدار اللي بغيتي ديال السكر. انا تندير 3 المعالق ديال الزيف كبار معلقه كبار 3 المعالق ديال السكر معاه تنبقى نحرك تيذوبوا هاد المكونات تنخلط معاه تنحيدو من العافيه وتنخلط معاه 3 المعالق ديال الحليب المجفف. والياغورت ديالنا هو وجد صافي تنكبوه على هذوك الغريفات ديال الزاج. كانت عندكم لا ياغورتيغ تديروها في لا ياغورتيغ ما تاخذش الضو بزاف تتخليها واحد 3 سوايع حتى تيجمد من بعد تديروه في الثلاجه. الا ما كانش لا ياغورتيغ طيبتو خبز طيبتو حوت طيبتو اي حاجه تطفيو الفران ديروهم في ان بان ماغي كون الماء دافي شي شويه وخشوهم في الفران. بعد خطراس ما تنخشيهمش حتى في الفران لكن الجو سخون تنديرهم في بان ماغي تندير عليهم من يدير تنخليهم حتى تيعقدوا بوحديتهم من بعد تنديرهم في الثلاجه. لذاذ بزاف صحيين تتحكموا سورتو في السكر. دونك هذا مصدر ديال الكالسيوم ما تهاونوش به وياغورت طبيعي وديال البيت اللي مالا. برافو عليك الله يبارك فيك. شكرا لكم على حسن التتبع والوفاء ديالكم لكل وتمعن. ما تردوش ترسلوا لنا الاقتراحات ديالكم التساؤلات ديالكم الانتقادات ديالكم حتى هي مرحبا بها ما تكونش بزاف عفاكم. تلاقاو غدا ان شاء الله. الى اللقاء. شكرا.